جديد، نهار جديد. اليوم ان شاء الله نجيبكم في الغابة ديال الطعيشه، النواحي ديال القنيطره، ونستغلوا الفرصة بما ان اخر الاجواء ديال الفصل الربيع قرب يدخل فصل الصيف، قلنا علاش لا نديروا اخر خريجة ان شاء الله. خليكم معايا ان شاء الله نوريكم شنو غادي يوقع اليوم وشنو غندير لكم. كاين شي حاجة، كاين بزاف ما يدار، وغنوريكم شي حاجة جديدة عاوتاني. تبارك الله الغابة اليوم راه عامرة عامرة، واخا الناس واخا كاين شوية الصهد، ولكن جاو يديروا خريجة ديالتهم، يستغلوا العطلة الاسبوعية ديالهم، تيتنفسوا الهواء نقي. ايوا خليكم معايا صافي. يلا شلا حوايج غنوريهم لكم اليوم، غنجيب فيكم تدويره وسط هاد الغابة نوريها لكم صافي. يلا خليكم معايا. ايوا اكيد ملي كتجيو دابا في الغابة ما يمكنش ما ديروا شوية ديال la marche. ايوا دابا بما انني غادي نبدا نتمشى شوية، نجيب بكم واحد الدويره هنايا. شوفوا هنايا، هنا راه باقي الناس ساكنين، بالاضافة ان كاينين مزارع كيديروا فيهم الخضرة، كيديروا l'avocat، كاينين باقيين دايرين البقار، حليب. كيجي الناس ديال هنايا ملي كتكونوا جالسين كيجيبوا لكم شحال من حاجة، كيجيبوا l'avocat، الحامض، اللبان، شي حاجة طبيعية فهمتي ديالتهم، تيصاوبوهم ايوا وكيجيبوهم منهم، تيتقوتوا بهم حتى هما حلالا طيبة فهمتوني. المهم انا غادي دابا شوية ديال la marche، شوية ديال نحرقوا شوية الدهون اللي كلينا. كجتكم. وهذه هي الغابة الطايشه، ما عرفتش علاش سموها طايشه، واش طايشه ولا ما نعرف ليه. لكن اليوم راه الصراحة راه عامرة بزاف، هانتوما شوف عامرة. واخا كنحاول انايا البلاصة اللي نمشي فيها تكون شوية calme باش كديفولاي، كتحيدي داك stress ديال الدار، ديال الخدمة، ديال سميتو، كتحاولي تفرغي. منين جيت خاصك بلاصة تكون مهدنه، ولكن اليوم كيبان ليا شوية عامرة عامرة بزاف. ايوا نديكم معايا هنايا نشوف واحد البلاصة كيبيعوا فيها، قلت انا لا لقيت شي حاجة باغا نغرسها في الدار. كيف قلت لكم هما الناس ساكنين هنايا، الناس اللي كيجيبوا هذاك الاخرين، هذاك الماء سميتو بحال اللبان وسميتو، ساكنين هنايا الناس اصلا هنايا تيصاوبوا داكشي كيجيبوه يبيعوه. جو زويون. نحاول ندخل نشوف هنايا الا بان ليا شي واحد حيت باغا ناخذ شي حاجة. هنايا نتوما كتشوفوا كيبيعوا هادشي. نجيب لكم واحد الدويره هنايا، الله نلقى شي واحد. شوفي الا عجبتني شي حاجة. لا هادشي ما يصلحش ليا في الدار، انا بغيت شي حاجة تكون فراشات. مساكن قراب، الناس كيدوروا، اللي بغى يشري شي حاجة. نحاول نجيب لكم واحد الدورة هنايا الا بان ليا ما كرهتش شي حاجة فيها الورود ولا شي حاجة. فراشات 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 غتنضحكوا. المهم انا غادي نجيب لكم دوره هنايا، عندهم داكشي زوين، ولكن خاصني انا شي حاجة كيبان لي هنايا داكشي ديال برا، وانا بغيت شي حاجة ديال الدار. فهمتوني. حتى هادو ديال برا هادو تيجيو زوينين، تيكبروا تيولي المنظر ديالهم زوين، تيطلعوا كبار كيكبروا. هادو عندنا في الجريدة. ايوا شنو اخر؟ حتى هادي ديال برا. كنقلب على شي حاجة ديال الدار. سمعوا سر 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 سر. ما بانش ليا شي حاجة ديال هادو زوينين الصراحة. نسول على الثمن. هنا الناس اللي ساكنين هنا هما اللي كيديروا هاد الشيء. بان ليا سولت السيد اللي قبل مني، قالوا بانه السيد خارج. المهم انا جبت جولة، المهم نتمنى من الله تعجبكم الجولة ديالتي داخل هاد pépinière. منظر زويون، الطبيعة كتبان زوينة. صراحة هادشي منين كيكون كتغرسو في الدار كتعطي واحد الجمالية للدار، ما كتبقاش الدار كما كنقولوا ناشفة. انا عزيز عليا بحال هكذايا. شوف هاد اللوين تبارك الله، الا عندك شي جريدة ديرو في الدار شحال تيجي زوين. ها هي الشجرة ديال l'avocat، شتوها تيغرسوها هنايا. ها هي الشجرة ديال l'avocat. الاخوان ديالي كنتمنى من الله تكون عجباتكم الجولة ديالي، ومن هنا كنودعكم الى اللقاء ان شاء الله، نتلاقاو في جولة اخرى. وتحية للمتابعين ديالي والاخ اتوميكس، والى اللقاء ان شاء الله في جولة اخرى. الى اللقاء.